السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، وصفة جديدة من وصفاتي. اليوم غيكون mini cake بيضة واحدة. نتمنى فيديو اليوم من الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف على الدعم ديالكم، وما نساونيش بالتشجيعات ديالكم. هنا كناخذوا في واحد الكاس ديال مولينيكس واحد بيضة، شيشة الملح، هكا واحد نص كاس ديال السكر، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الزيت ما كاملش، يعني قل شي حاجة هكا واحد قل جوج معالق، نص كاس ديال الحليب. كنطحن هاد العناصر مزيان مزيان، وكنديرهم هكا في اناء، وكنضيف من بعد الدقيق. الدقيق هنا خديت هاد الكاس ديال العنب يكون ممسوح، كنجيب واحد الخماره ملقا ديال الكاكاو ولا شخصي، ناخذ واحد شخصي ديال الكاكاو، وكنخلط مزيان مزيان هاد العناصر هادو. هنا نديرو هكا غير بالنكهه ديال الفاني، ما نديروش الشوكولاط، كيبقى لنا اختيار. كنجيبو هاد les moules هادو كندهنوهم بالزبده، ضروري ندير لهم الزبدة باش ما يلتصقوا ليناش، وكنرشوهم بالدقيق، وكنديروا هاد الخليط هكا في اما في شي poche باش كيسهل علينا، احسن من المعلقة. المعلقة صراحة راه كتعذب. وكنبدا كنعمر هاد les moules، ما نعمروهمش مزيان، غير هكا غير النص ديالهم. كما قلت لكم المعلقة راه كتعذب، كيجيو في الجناب ديال les moules، ملي كيطيب هاد الكيك كيبسوا مع يعني من الاحسن كان عندنا poche. انا قلت عندي كمية صغيرة بلا ما نجيب ال poche، الساعة المعلقة راه كتعذب. صافي درت انا من هاد النوع هذا درت 6، والشكل الثاني غيكون يعني من هاد ال moule هادو عاوتاني. كيبقى لينا اختيار كل واحد، يعني ال moule اللي عنده اللي متوفر على ال moule اللي عنده يديرو. ماشي ضروري يكون عندنا غير يكون عندنا ال moule العجيب، راه الا كان ال moule عادي نديروه. ولهذا انا ضفت هادو باش الا ما كانش عندنا ال moule العجيب الصغار ممكن نديرو اللي كان. هنا كنجيب واحد جوج معالق ديال السكر، وكنضيفو هذا ال crème pâtissière حتى واحد جوج معالق، ولا كنديرو الكريمة عادية اللي بغينا نصاوبوها لراسنا كنديروه، ولا كنديرو هذا يعني كيسهل. وكنضيفو الحليب جوج كيسان. دائما القياس ديال النشا ولا هاد ال crème pâtissière كيكون معلقه للكاس ديال الحليب. كنخلطوا العناصر على نار مهيله حتى كيتقلينا، وكنضيفوا له الفاني. هذه كتبقى اختياري، لان هذاك الكريمة فيه النكهة ديال الفاني، ولكن كنزيد باش كنغير لها شوية في النكهة، كنضيف لها هاد الفاني، وكنضيف لها معلقه ديال الزبدة في الاخر. كنقسم هاد الكريمة النصف ندير له هكا شوكولاط نديرو كالا اللي متوفر عندنا، والنصف الثاني درت له حبيبات ديال الشوكولاط. وكنبدا كنعمر. درت من هذيك الشوكولاط ودرت من العادية. كنزين من بعد بحبيبات هكا ديال عقيقات، ولا كيبقى التزيين اختياري اللي متوفر عندنا كنديروه. صافي زينتهم هكا بهاد العقيقات. تا ولدي تا هو جالس كيزين معايا. اما الشكل الثاني كنديرو غير الشوكولاتة ديال الدهن، كندهنو هكا، ندهنو هكا بالشوكولاته ديال الدهن. الا كانت جامدة نضيفو لها شي شوية ديال الحليب وكنسخنوها وكندهنو، نديرو عليها اما كاوكاو اما لوز واما يعني عقيقات، كتبقى اختيار. نتوما راه كيجيو زوينين هكا بهاد الطريقة هادي. انا درت انا الشوكولاط مبشور ديال الشوكولاط. الشوكولاط هذا كنديرو بواحد الطريقة، بغيتو كندير ندوب الشوكولاط كنديرو على هذاك البلاستيك الغذائي ملي كيجمد كنبدا كنفرتو نفس الشيء مع الشوكولاط الاسود، راه كيجي زوين بزاف. نزينو به الحلويات الطريقة يعني زوينة بزاف. انا كنصاوبو كنديرو في قريعات كنبدا كنزين به. هذا هو الشكل النهائي. حليوات بساط ساهلين التحضير. نتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، وزينوا باش ما بغيتو بالطريقة اللي بغيتو. هنا وصلنا لنهاية الفيديو. السلام عليكم، الى وصفه قادمة بحول الله.